سمعيني مزيان، والله تا ربي غيفاجئها عليك. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي اتم الصحة والعافيه. ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد اللي غادي يكون غير مخربق وطبيعي، كما كيكون اي واحد كيشقى في دارو، يعني ما كاين لا ترتاب ولا تستاف ولا حتى شي حاجة، على طبيعته. شوفوا اليوم راه واحد النهار اللي انا ما عنديش الكنه فيه، ما كايناش الخاطر نهائيا، وغير قاعدة وحاسه بالبرد، حاسه بالبرد، البرد ديال المعقول. وقلت بلاتي فاش نبقى جالسة وكنتصنت البرد نوض ندير شي حاجة، منها نسخن ومنها نتحرك، واخا والله العظيم ما عندي دماغ هنايا. وقلت من الاحسن نصور هذا الفيديو واخا طبيعي باش تشوفوا راه ماشي ديما بنادم قاد، ديما مصاوب، ديما خصنا حتى نتقادو ولا نماكي ولا نقادو عاد باش نصوروا. لا عادي، مادام دخلنا اننا كنشاركوا معكم الحاجة الزوينة نشاركوا معكم حتى النهارات اللي ما كنكونش عندنا فيها الكانه. اليوم نط قلت بلاتي ندير شي حلوة، نصاوب شي حليوه اليوم، بما ان الحلوة قريبه تقاده، وحيت الوالدة الميمه فاتحة عينيها وكيجيو الناس، فقلت ندير شي حلوة هكا باش نعاونوا بها. عرفتوا الا كانوا الضيف ضروري كان كتحطي، ما كتحطيش غير المالح، كتحطي حتى الحلو. الحلوة من بين اهم حاجة كنحطوها للضياف، لكن انا بغيت شي حاجة جديدة، فقلت بلاتي نلتجئ حتى انا اليوتيوب ونشوف شي حلوة هكا مصوبها شي اخت. واختاريت انني نشوف واحد القناة ديال واحد الاخت اللي حتى هي ماشي قناة يعني مشهورة بزاف، وانما تبارك الله لقيت هاد الحلوة عجبتني، جاتني سهلة وقلت نديرها وصدقات زوينة، ما كتحتاجش مقادير بزاف. هنا راه غادي نوريكم المقادير كلهما، ولكن الا كنتو باغيين ان شاء الله نديرها لكم بتصوير مقاد ومقادير مقادين وكل شيء، حيت هنا روتين، انا صورت روتين ديالي كيفاش داير في واحد النهار اللي انايا ما على كانتيش، ما كايناش الكانه، ما كاين والو، فهمتي؟ الدماغ كان واقف، ولكن الحمد لله منين نط وتقعدت وبديت كنشقى وداكشي، والله الا راه نشط شي شوية ورجعت شوية الكانه. المهم ما خليتهاش تسيطر عليا، ما خليتش ديك يطلع ليا الدم ونبقى مخشيه في الغطا ونقول كاين البرد وهذا، لا. عرفتوا هنايا راني كنهرمش داك البسكوي اللي جبت منين، هنا اختاريت داك صابلي هو اللي كنهرمش، كل كيدير البسكوي اللي بغا. جبت هاد الماكينة هادي اللي صراحة ماشي زوينة، ماشي حتى اللي هادي كانت شراتها الوالدة ديال الزاج، حنا راه عندنا هذيك تاع البلاستيك والغزاله غزاله والله العظيم الا ديك مولينيكس الاولى فنه كطحن، اما هادي ما كطحنش والله ما هرمشاتو مزيان. والله ما انا بغيت نديرو الصراحة بودره يعني بحال الدقيق، ولكن هو على الاقل هي تهرمشو ما هرمشاتوش حتى مزيان. صافي وطلع ليا الدم، حطيتها ومشيت جبت، كنت غنقلب على مولينيكس ولكن ما لقيتش هذيك اللي كتهرمش، فهمتوا، اللي كتطحن، ما لقيتهاش ديالها. فجبت غير هاد الماكينة هادي ديال اللي كنديرو هكا الخضرة وداكشي، والله الا كتقضي الغرض. اي حاجة بغيت نطحنها ولا نرمشها ولا اللي كان كنجيب انا غير هادي قضية ليا حتى هي الغرض، كتهرمش من داك الشي الرفيع. صافي هكا كنطحنو مزيان هذاك بسكوي باش ان شاء الله نصوبوا به الحلوة ديالنا. ايوا نرجعوا للموضوع اللي كنت قلت لكم، ما خليتش داك طلع الدم وداك الشيء يسيطر عليا، قلت كنوض نقضي الغرض، نقضي شي حاجة ونتحرك باش كيرجع ليا ال moral. ولكن بغيت نصور معكم واخا انا ما عنديش الكانه، قلت غنصور معكم ونديروا الكانه مع بعضياتنا، نموتيفيو بعضياتنا ياك. هنا راه سيهام كتصاوب كاسكروت، حيت حتى العشية عاد بديت انا العشية عاد بغيت تموتيفا يا لاله. بعد ما شحال وانا مخنشه ومغطيه وتنقول البرد، الله البرد ما قديتش نتحرك، وانا نقول لا صافي بلاتي نحيد عليا الغطا ونوض نتحرك. هي هذيك سيهام هنا كتصاوب لينا كاسكروت، راه ما دياهاش فيا وتا انا ما دياهاش فيها وكنصور، ما صورتش اشنو كدير هي. المهم انا خدامه وصافي، باغا نشارك معكم نتوما الحلوة اللي غادي نصاوب، وغادي نوريكم كلشي المقادير. وكيف قلت لكم الا بغيتو المقادير ديالها وبغيتوني نعاود نديرها لكم في فيديو بوحدو، غير قولوها لي وراني نعاود نديرها في فيديو بوحدو، ولا عرفتوا ديروا. شوفوا. ويلي راني راه عرفتي الانسان الا كان معصب هنا راه حيت في يلاه بديت معصبه. هادي باش تقادي، راه انا اللي ما مقاداهاش، انا اللي مازال ما مقاداهاش. هو دابا ملي تقادات هي بدات كطحن ليا. يا ربي زعما الانسان مرات كتكوني هكا ومرة كتكوني هكا، كاينه ولا ما كايناش. ايوا الحمد لله على كل حال، والله يرزقنا غير الصحيحة يا ربي. بصراحة بنادم انسان خصو يحيد عليه داك طلع الدم والكانه. شوفوا، والحاجة اللي بتعصبني ندير راسي ما كايناش، ما كنشوفش. انا هذه هي استراتيجية اللي وليت واخدها، ما كايناش، ما كنشوفش، ما كنسمعش، وليت كنرخي على راسي. راني من الناس اللي كيتعصبوا بزاف، ولكن مؤخرا وليت راخيه على راسي من مزيان. عزيز عليا الجميع والنظافة، ولكن دابا مبقيتش المهم البنات هانتوما هاد الحلوة هادي عرفتي ما فيها اصلا ما نديرها، ياكم ما فيها ما نبدا تنزوق وداك الشيء ونحط. راهي جيت وبديت الفيديو. هانتوما جبت الزبدة 250 غرام الزبدة. هنا داك بيمو اللي شفتوني هرمشتو ديال النوعية اللي درت انا صابلي. وهاد الحلوة اصلا غير ناقلاها من عند واحد الاخت سميتها ساره في الفيسبوك. المهم هنا جوج ديال الباكيات، 3 ديال البيضات. غادي ندير الخمارات، خمارة هي دارت جوج خمارات. المهم هما تنديرهم. فانيا غادي ندير انا جوج باش يعطيني داك المذاق الفاني اكثر. انا عندي هنا كبيرة، نتوما تديروا جوج ولا وحده اللي بغيتو. كاس ديال سنيده وكاس ديال الزيت. شوفوا مخاصمين. هنا عندي ال vermicelle هذا déjà كان عندي، ها هو قلت لكم. هنا عندي ال vermicelle ها هو واحد déjà كاين صافي. الدقيق غربلتو درتو هنايا، وغادي نديرو حسب الخليط ياك. وغندير قبيصه ديال الملحة. هادشي كله غنعجنو في العجانه وانتم معايا. هنا البنات راني ذوبت شوية الزبدة في ال micro-ondes، حقيتاش عرفتوا الحال بارد كتكون جامدة، وانا من الاحسن تكون ليا هكا مطلوقه باش دغيا تطلق. وسيام قالت لي ديري العجانه وعجني في العجانه، وهاني كنعجن في العجانه واخا تيبان لي داكشي كيدور بوحدو حيت العجانه كبيرة وانا عندنا العجانه الصغيرة ونط حيدتها ملي شرينا هذه جديدة، حيدت العجانه جمعتها وطلعتها هكا للبيت في السطح. قلت صافي ما نحتاجوهاش، تنشوف اش ندير بها، لكن دابا غادي نخليها ما غاديش نحيدها نهائيا. المهم بعد ما تخلط ليا داك الخليط زدت هادوك جوج فانيات. هي دارت فانيه وحده، انا درت جوج فانيات حيت كيعجبني مذاق ديال ال vanille صافي. وقبيصه هكا ديال الملحة. عاوتاني من يخلط شوية زدت داك الكاس ديال الزيت. راه ما يحكوا لك يضفرك في الاخر. بديت نلعب فيها عوض ندير القصريه يعني وليت جبت عجانه مع كبيرة فهمتي، ولا تيدوز لي داكشي للجناب هنا هما هكا. عرفتي شنو ما دايرة لا ring light لا شي حاجة تتصورني، غنقطع وغادي نزيد دوك 3 البيضات وانا معكم. هنايا زدت هذوك 3 ديال البيضات وغادي نحاول نجمع الخليط مزيان هكا بيديا، وحيت ما عنديش باش نصور فاش غنمعكم مزيان تخلطوا عاد غنزيد عليهم البودر ديال هذاك البسكويت اللي درت فهمتوني. فاش خلطتهم مزيان عاد زدت البودر ديال البسكويت. قلت لكم ما عنديش ring light ما نزلتهاش معايا من الفوق وبديت تنصور حيت راه ما كنتش معوله. دابا غادي نبدا نزيد الدقيق بشوي بشوي مع الخماره، خمارة وحده والله ما دايرة معلقه نتوما شفتو ما عامراش. وغنبدا نزيد الدقيق بشوي بشوي تنوريكم حتى الاخر كيفاش غادي يجي. وهذا هو القوام اللي كيكون عليه شفتو، كيقدر انك تجمعيه في يديك صافي. ملي كتولي هكا كنزيد داك ال vermicelle، هو اخر حاجة هو ال vermicelle هكا باش ما كيذوبش لينا وحنا خدامين الا درناه من الاول يعني حتى الاخر اخر حاجة. وكنحاول هكا نخلطو حتى كيندمج ليا مع الخليط اللي عندي، وكنبدا نكور كويرات صغار وكنفندهم في سنيده. هذه راه سنيده، واخا انا لقيت هاد سنيده شوية غليظة ولكن مزيانه. واستعملت هاد الطابع هذا ديال الشهده كنغطسو في الدقيق عاد باش كنديرو في الحلوة ديالي باش ما كتلصقش ليا عليه. كنعاود ندير دقيق ونعاود نصاوب الاخرى صافي. هذه هي الطريقة حتى غنمشي بوحده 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 حتى نكمل كلشي الكمية اللي عندي، وغنوريها لكم من غادا طيب. ان شاء الله. وهنايا راني خرجت من الكوزينة، مشيت كنتفرج في الفيلم، هما اللي الدار كيديروا كاسكروط وانا خدامه مع الحلوة ديالي، ومنها كنتفرج باش هكا ما نبقاش جالسة في الكوزينة بوحدي. وراه ماتوا عليا بالضحك، اخويا شد فيا ولا كلشي كيقول لهم زيدوا تعاونوا. لا تقولوا ما حادقه. شوفوا شوفوا، غنوريكم الحلوة ديالي. شوف راه طابت. غتقولوا شوفوا، انا كتعجبني محمرة، واخا النوع هذا الشكل هذا خصو ما يكونش محمر، ولكن انا كتعجبني محمرة شوية. لا حنان لا انا كتعجبنا محمرة. نتوما انا قلبت الكاميرا شوفوها مزيان مزيان مزيان، شتي كيفاش كتجي واعرة البنات مشيش. باقا سخونة، بغيت نقطع شي وحده ولكن قلت حتى تبرد. المهم دزت هنا بغيت ندير نجيمات، حكيت مطيشه، غادي ندير الثومه وندير القوام وندير العشاء. غسلت الماعن فاش خدمت. عرفتي هاد الروتين تاع اليوم مخربق. هنا راني كنصور زعما الطريقة ديال كيفاش درت النجيمات، يعني طريقتنا حنا. من الصباح انا كنصور وتنقول لكم راني دايرة داكشي على طبيعته، اليوم ما دايرة حتى شي حاجة. هانتوما دايرة نجيمات من الصباح وانا نصور، في الاخر لقيت راسي ما مصوره حتى شي حاجة. هادو هما النجيمات. المهم اليوم حيت ما تصورش داكشي معاكم على حقه وطريقه، الاخرى ونعاود نصورهم. يلا درتهم باقي غنمرق تيطيبوا. والله الا مصباح وانا كنصور على اساس راني كنصور، في الاخر ما صورت. كي قلت لكم مرقتها مزيان، غنسد على هادشي تيطيب. نتسنى حتى لواحد النهار غادي ندير لكم فيديو. لا هما درتو حمق وما عنديش الكانه، حمق وما عنديش الكانه، وحيت جالسة وقتني البرد وانا نقول بلاتي نوض ندير شي حاجة باش نطلعوا منها نسخن. هي فاش درتيك الحلوة والده بغات نجيمات، قلت لها نديرهم لك، قلت لها لسيام حقيقة، ولكن سيام نشاط درت بحال ما كتسمعش، وانا نقول بلاتي نديرهم انايا. نتوما غنجيكم الصراحة الكوكوت ما باش تسد، هو normalement خصها تسد، تسدي عليها كوكوت ما مادام باش تسد ما تسدش، يعني تعطلات ليا في الطياب شوية. اما الا كانت الكوكوت مسدودة راه دغيا كطيب. المهم دابا راه طابت، شفتوها كتجي رائعة. دابا غنزيد عليها شوية الربيع اللي بقى باش يبقى خضر وصافي. شفتوا هذا الروتين اللي على طبيعته، والله ما وشوفوا والله ما غنمونطيه، غادي نزيد داك شوية باش داك شوية اللي صورت الحلوة مع فاش نستفها. المهم داكشي اللي تصور ليا، حيت شي تصور وشي ما كنت كنصور فاش كنت كنصاوبها، يعني ما صورتش معكم. المهم نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. شوفوا شوفوا صحابكم ديما بنادم نقي، ديما مكاد، ديما متوله. هادشي اش غتقولوا من بعدا البرارد ديالها باقيين، يلاه غسلت شي وشي باقي، ايوا صافي. يلاه جمعت روينتي تاع الفران والحلوه هاي اللي فين حاطاها، ان شاء الله نعاود ندير شكل اخر. نتوما درت هذاك الربيع اللي كنت خالية، شوف باش يبقى هكا خضر، تيعجبني يبقى في الاخر خضر. شوفوا الكوكوط كي عمرات، حتى انا صحابني واش مسدودة الكوكوط، ساعة الكوكوط ما بتسد، خاصر ليها هذا. وانا جالسة حتى كنسمع تنسمع، شوف فاضت ليا صافي، وليت حليتها وخليتها طيب. هانتوما راه كطلع داكشي كله هو طلع ليا هنا، شفتوها. شي خطره غادي نشارك معكم الطريقة ديالنا باش كنطيبوهم، كيكونوا جاريين ولكن راه لذاذين وبنانين البنات، ما عندي ما نقول. وهذا هو نهاية الفيديو تقريبا. شوفوا عادي اشنو غادي يقول لكم، ما تضحكوش عليه. هكا تيقول الحماق ما بغيتيش تبوسني، المهم عادي ما بغيتش يبوسني. ها هي نجيمات، قول لهم سلام. يلا واش يجي قول لهم ديروا j'aime، ديروا j'aime، قول لهم ديروا j'aime، ديروا j'aime و commentaire. الزين ديالي، الزين ديالي، كويده ديالي. لا هي هذيك، هي هذيك. نتلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله، وما تنساوش ديروا التعاليق الزوينة ديالكم.